من مزامير يابينا داود النبي بركاته على جميعنا. استمع يا الله طلبتي واصغي لصلاتي من أقاصي الأرض. صرخت إليك عندما ضجر قلبي على الصخرة، رفعتني وأرشدتني، صرت رجائي وبرجا حصينا في وجه العدو. فأسكن في مساكنك إلى الدهر، وأستظل بستر جناحيك، لأنك أنت يا الله استمعت صلواتي، أعطيت ميراثا لخائفي اسمك. تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه، إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله. رحمتك وحقك يحفظاني، هكذا أرتل لاسمك إلى دهر الدهور، لأوفي نذوري يوما فيوما. الليل